السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير جميعا. لما عملنا مع بعض شاور جيل الشركات، كتير جدا من حضراتكم بعتوا قالوا لي يا ميرو احنا مش عارفين نوفر الخامات اللي داخله فيه زي الكوكو بيتاين والتكسابون والكمبرلان واكسيد الامين والمواد اللي داخله في صناعه الشاور جيل التجاري. فاحنا عايزين خامات من البيت تكون موفره ومتوفره في نفس الوقت، ما تكلفناش وتكون متوفره عندنا كلنا. عملت شاور جيل النهارده بمكونين اتنين بس، اقسم بالله ما في اجمل ولا احلى من كده، سواء في الريحه سواء في القوام سواء في الرغوه. انا فوجئت بالرغوه زيكم بالظبط، انا كنت عارفه ان رغوتها هتبقى كويسه بس مش بالجمال ده. الحقيقه ريحه وجمال وجوده وكل حاجه. قبل ما نبدا الفيديو عايز اقول لحضراتكم ان ده ما ينفعش تجاري، ده احنا بنعمله لينا في البيت، حاجه كده تحفه وهايله وموفره، ولكن علشان نشتغل فيه كتجاري لا ما ينفعش، وهقول لحضراتكم اثناء الفيديو ليه. لو اول مره بتشوفوني، انا اسمي اميره شعراوي ودي قناه ميرو شعراوي. فاكرين حضراتكم من حوالي شهر تقريبا عملنا مع بعض 13 قطعه صابون ب 13 جنيه؟ الفيديو موجود، يا ريت حضرتك ترجعي 4 5 فيديوهات كده وهتلاقيه على طول، او هسيب لك اللينك بتاعه في صندوق الوصف. الصابون ده كنا عاملينه من زيت استخدام نضيف، وحطينا عليه مكون كنت الاول مره اجربه، وهو اي بادي لوشن عندك او اي كريم مرطب للبشره. انا طبعا مش هينفع استخدمه قبل مرور شهرين، وده كان معمول بنفس الطريقه ولكن بدون الكريمات المرطبه، كان معمول من ميكس كده من الزيوت، وبرده منهم زيت مستعمل استخدام نظيف يعني. الصابون ده عدى عليه تقريبا 3 شهور. عايزه اقول لكم حاجه كده وهم، وبسبب ان احنا بنسيب الصودا الكاويه مركونه ليله ليلتين زي ما انتوا عايزين. بصوا النعومه بتاعته عامله ازاي. طبعا انا كنت ملوناه، ولكن دي كنت سايباها بنفس لونها. بصوا لما بيقعد بيفتح ازاي وبيبقى لونه عامل ازاي، ريحته حلوه جدا بسبب ميكس الزيوت اللي احنا كنا مستخدمينها. وهنبدا نبشره على المبشره. زي ما حضراتكم شايفين، كل ما بيعدي عليه وقت اطول كل ما البشر بتاعه بيبقى ناعم جدا جدا، عامل زي البودر بالظبط. الحقيقه لما بنقول الصابونه نركنها ونستخدمها بعد مرور مش اقل من شهرين، بيكون الاسباب اكتر بكتير من ان احنا مثلا نخاف على ايدينا من الصودا الكاويه او تاثير الصودا الكاويه. لا، ده كمان الرغوه بتاعتها بتبقى اكتر، الصلابه بتاعتها بتبقى اكتر، الجوده بتاعتها بتبقى اكتر، اللون بيفتح. عندي اسباب كتير قوي قوي تخليني اركن الصابونه وما استخدمهاش قبل مرور شهرين. انا دلوقتي نزلت بلتر من الميه المغليه. الوصفه بتاعت النهارده من ضمن الوصفات اللي مش هلزمك فيها بكميه ميه. ليه؟ لاني هسيب القوام ليكي انت. عايزاه خفيف، عايزاه تقيل، عايزه الشعر بتاعك يكون جل قوي قوي، هتبدا تخففي الميه. عايزاه يكون خفيف، هتكتري الميه. طيب مفيش بالظبط اقل من 4 دقايق من التقليب وكان دب معايا. ده بسبب ايه؟ بسبب طبعا ان البودر ناعم قوي، فما بياخدش وقت معايا علشان يدوب، على عكس طبعا ما بيكون الصابون لسه معمول من اسبوع ولا 2 ولا حاجه. غير ان هو يعني مش هيكون امن، لا ده كمان هياخد وقت معايا علشان يدوب. بصوا ما شاء الله، ما اخدش وقت معايا خالص. الريحه يا جماعه رهيبه. ليه؟ لان انا كنت حاطه ميكس من الزيوت زي ما قلت لحضراتكم، وفي نفس الوقت كنت حاطه زيت عطري. دلوقتي معايا كوبايه كبيره فيها ميه عاديه جدا من الحنفيه، وحطيت معلقه من الملح ومعلقه من السكر. والله السكر اللي ما كنتش حطيته ما كانش هيفرق معايا كتير، ولكن انا حطيته بدل ما احط جليسرين. وبالنسبه للملح علشان يديني شفافيه اكتر ولزوجه اكتر. بدات ادوب المكونين اللي انا حطيتهم كويس جدا جدا، وزي ما انتم شايفين بالظبط بعد مرور 5 دقايق كان بشر الصابون ملوش اي اثر تماما. ما شاء الله على الريحه، حاجه كده وهم. طيب دلوقتي هبدا انزل بالميه اللي انا كنت حاطه فيها السكر والملح. بصوا بقى القوام بدا يتقل معايا ازاي. ده بسبب ايه؟ ده بسبب الملح. فانتي حضرتك لما تعملي الصابون السايل من قطع الصابون، اللي هيتقل القوام معاكي هو محلول الملح. طبعا ما نكترش محلول الملح علشان خاطر بيؤدي لان الرغوه تقل كتير وممكن الصابون يفصل معايا. ما شاء الله شفاف جدا، يعني شكله كده وهم بصراحه. هبدأ هنا بقى ان انا ازود المية علشان اظبط القوام بالشكل اللي انا عايزاه. طبعا بما ان استخدمت مية سخنة في البداية عشان ادوب الصابون، فالقوام خفيف معايا. عايز اقول لكم ان ده لما هيبرد هيبقى حاجة تانية خالص، عامل زي المعجون كده.
فطول ما الصابون سخن، دايما اقول لحضراتكم طول ما الصابون سخن معايا مش هتقدري تحكمي على القوام. بدأت ان انا ازود ميه وازود على حسب القوام اللي انتي عايزاه. انا هركنه حوالي 3 أو 4 ساعات وبعد كده هشوف القوام الحقيقي، لكن طول ما هو سخن مش هعرف احكم عليه. في الوقت ده بقى في اضافات كتير قوي تقدري ان انت تحطيها. تقدري ان انت تحطي معلقه كبيره من العسل الابيض، تقدري ان انت تحطي معلقتين من ميه الورد. ده يا جماعه شاور جل الشركات اللي احنا كنا عاملينه من حوالي فيديوهين فاتوا، واللي بسببه حضراتكم قلتوا لي مش عارفين نوفر الخامات وعايزين حاجه تتعمل من البيت. تقدري بقى تجيبي من عند بتاع المنظفات نص كيلو من الشاور وتاخدي كوبايه منه. تقدري تاخدي كوبايتين يعني زي ما انت عايزه. طبعا انا ليه حطيته علشان اظبط الريحه، وحطيته علشان اظبط الرغوه. الحقيقه شاور جيل الشركات كنا عاملينه بمكونات هايله، تكسبون وبيبي فور وكمبرلان، يعني ال3 مواد اللي مسؤولين عن الرغوه احنا استخدمناهم. ودلوقتي جايين لمرحله العشق يا جماعه العشق، وهي الوان المايكا. الوان المايكا يمكن بحبها اكتر من حياتي. بصوا ما شاء الله، اللون الذهبي ده انا بحبه قوي قوي قوي. كنت عملت بيه مره صابون اسمه صابون الذهب، وكنت بهزر وقعدت اقول صابون ذهب عيار 24، وكانت الوصفه عاديه جدا حاجه زي كده، بس كان صابون غسيل مش صابون بشره. وعايزه اقول لكم ما شاء الله الوصفه دي يمكن معديه ال 200 الف مشاهده، يعني في وقت مش كبير على فكره، بفضل الله طبعا وبفضلكم. ما شاء الله الوان المايكا بتديني تصديفه ولمعه حلوه قوي، ولكن عايزه تشوفي تاثير الوان المايكا بجد استني عليها يوم تكون تفاعلت مع الصابون. طبعا بالاضافه لان الصابون اللي احنا بنعمله في البيت برضو بيبقى فيه تصديفه. اخترت النهارده اللون الذهبي عشان يبقى حاجه كده جديده. على فكره خليني اقول لكم ان كان ممكن احط من ضمن السوائل كوبايه من منقوع الكركديه، حلو قوي قوي للشعر وللبشره. كان ممكن احط منقوع زر الورد، كان ممكن احط منقوع قرنفل، يعني اي حاجه خاصه بالبشره كان ممكن ان انا استخدمها في الوصفه دي. ده يا جماعه كان شكله بعد حوالي 4 أو 5 ساعات. شايفين الجمال بيتكلم عن نفسه. ما شاء الله على الشفافية، على الريحة. طيب ما تنسوش ان احنا كنا حاطين في الصابون اللي احنا عاملينه ده اللي احنا بشرناه كنا حاطين فيه زيوت عطرية، وكمان الشاور جيل كنا حاطين فيه زيوت عطرية. طب يا ميرو ليه قلت لنا ان الشاور ده ما ينفعش تجاريه؟ لان بمنتهى الصدق والامانة الصابون اللي احنا بنعمله في البيت بعد فترة معينة لما بنبشره يعني ونعمله كصابون سائل او كبرسيل جل او كشاور، بعد فترة معينة ممكن نقول مثلا 3 أسابيع الرغوة بتاعته بتبدأ تقل. فهنفترض ان انت عايز تعملي ده تجاري وهيقعد عندك مثلا اسبوعين، او اللي هتاخده منك هتركنه اسبوعين. مش هنقول ان هتاخده تستعمله في نفس الوقت، يعني لو في نفس الوقت هتتوهم بالرغوة. انا مبسوطة قوي بالشكل وباللون وبالقوام وبالشفافية وبكل حاجة. فطبعا هي هتاخده منك هتبص تلاقي الريحه حلوه وكل حاجه والقوام حلو والرغوه جميله ده دلوقتي. لكن هنفترض ان هو قاعد عندها شويه والرغوه قلت، عمرها ما هتتعامل معاكي تاني. فالحاجات اللي احنا بنعملها في البيت دي يا جماعه احنا بنعملها عشان نوفر بيها، انما علشان خاطر نشتغل وتبقى مصدر رزق يعني لا. يا اما تعملي حاجه صح وحاجه كويسه من البدايه، يا اما ما فيش داعي ان انت تزعلي حد منك او تخلي اللي ياخد منك حاجه ما يرجعش ياخدها تاني. جربوا الوصفه دي، امان عليكم امان عليكم. افتكروني بدعوه حلوه، ويا رب يكون الفيديو عجبكم، وبحبكم في الله يا اجمل متابعين.